بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا ومرحبا الاخوان والاخوات في هذا الفيديو بارتي 2 من موديل الكتروستاتيك، وحنا مازلنا في الشابتر 0 غابيل ماتيماتيك. اليوم غادي نشوفوا لو غراديون. غنشوفوا لو غراديون كيفاش كيتحسب لو غراديون على مستوى كوردوني كارتيزيان اي كوردوني سيلندر اي كوردوني سفيريك، وثم غادي نشوفوا ديفيرجونس لو روتاسيونال فوالا اي لو لا بلاس فوالا. دونك غنمشيو نشوفوا غراديون لو غراديون. دونك لو غراديون في كوردوني كارتيزيان دونك لو كوردوني كارتيزيان. دونك غناخدو واحد اف مثلا، غناخدو مثلا غراديون دو اف اش كيساوي كوردوني كارتيزيان. حنا كنا قلنا كوردوني كارتيزيان عندنا لا باز او اكس او اي اي او زد. حنا خدامين في هاد لا باز ديال الكارتيزيان يعني او اكس او اي او زد، وفي الميكانيك دي بوان كنا خدمنا داون لا باز راه بحال او اكس بحال اي، بحال او اي بحال جي، بحال او زد بحال كا، فوالا لا ميم شوز. دونك لو غراديون اكو يتيغال هو لا ديريفي بارسيال دو اف بارابور اكس فوا لي فيكتور او اكس بليس لا ديريفي بارسيال دو اف بارابور y فوا لو فيكتور او y بليس la dérivée partielle de z fois le vecteur ez. هذا هو لو غراديون ديال f فاش في كوردوني كارتيزيان. دونك il est très facile, il est simple، ما يحتاجش سميتو لا ديمونستراسيون او شي حاجه اخرى. المهم هذا هو الغراديون كارتيزيان. كنحط مثلا f يعني f شي داله كما تكون داله، وكندير لها الديريفي ديالها بارابور اكس. بمعنى مثلا غناخدو اف دو اكس، غناخدو اف فوالا اف دو اكس و ايغريك او زد سي ان فاريابل. مثلا غناخدو جوج اكس ايغريك بليس 3 زد. بغينا نطبقو على الغراديون، نطبقو على الغراديون دو اف اكو يتيغال لا ديريفي ديال هي جوج اكس ايغريك بليس زد 3 زد بارابور اكس بحال فيكتور او اكس بليس جوج اكس ايغريك بليس 3 زد فوا لا ديريفي بارسيال دو ايغريك يعني بارابور ايغريك او ايغريك بليس جوج اكس ايغريك بليس 3 زد فوالا او زد. بمعنى حنا غنديريفو بارابور اكس بمعنى y او زد كونستون في هاد الحاله الاولى. الحاله الثانيه غنديريفو بارابور y و x و z تا هما كونستون لا ميم شوز. هنا غادي ناخدو لا ديريف، غنديريفو لي فيم زد غنديريفو حيت هو المتغير، و x و y كونستون فوالا. نجيو ديريف. دونك ديريفي لنا جوج x هي ديريفي ديال الاولى جوج هي جوج x هي جوج y، لاخر سي زيرو غتبقى سي زيرو فوا او اكس بليس ديريفي لنا سيدي على هادي يعطيك هي جوج y او y. ديريفي ليا كذلك هادي غتعطيك هادي زيرو حيت اكس و y زيرو، دونك غتبقى لنا 3 زد، دونك غتعطينا هي 3 او زد. دونك هذا هو غراديون دو اف فوالا. هذا مثال اكزامبل. خلينا هاد الاكزامبل باش تعرف شنو هو الغراديون فوالا. بما اننا عرفنا كوردوني كارتيزيان نمشيو لكوردوني سيلندر. فوالا سيلندريك حنا خدمنا باز. اش من باز خدمنا له؟ خدمناه او ار او تيتا
او زد. فوالا سي ان باز ديال كوردوني سيلندر. دونك اكوي تيغال غراديون دو اف كوردوني سيلندر. دونك tout simplement gradient de f est égal à la dérivée partielle de f par rapport à r. علاش؟ لأن عندنا le vecteur r، يعني عندنا المستقيم r plus la dérivée partielle. دونك هنا ما نساوش او r. فوالا فيكتور، ما نساوش الفيكتور r. فوالا باش نبين لكم الورقة. فوالا كيبان هاد الشيء. المهم la dérivée partielle par rapport à θ au θ plus la dérivée partielle de f par rapport à z e z. ولكن ما نساوش هنا راه كتكون واحد على r، هنا واحد على r. دونك la dérivée de f par rapport à r e r plus la dérivée de f par rapport de θ au θ 1 sur r ثم plus f la dérivée de z e z. فوالا حنا كنا صلنا ان او ام اكوي تيغال او ام. دونك كنا شلنا ان ام اش اكوي تيغال او ام. دونك ام او لا ديريفي دو ام اكوي تيغال دو ديريفي دو ام بارتي الاولى اللي كنا بدينا بها هي او ار بليس ار دي θ او θ بليس كوا بليس دي زد او زد. دونك هادشي خصكم متبعين معايا. فوالا دونك هذا هو الغراديون ديال اف فاش في الكوردوني سيلندر. ماتنو غادي نشوفو بارتي ديال كوردوني. فوالا كوردوني سفيريك. دونك سفيريك كنا شلنا الباز. دونك باز او ار او θ او في. فوالا سي ان باز، خدينا هاد الباز. دونك غراديون دو اف est égal la dérivée de f par rapport à r e r plus 1 sur r la dérivée partielle de f par rapport à θ vecteur au θ plus 1 sur r sinus θ la dérivée partielle de f au phi ou la dérivée phi au phi. دونك هذا هو الغراديون ديال السفيريك كتكتب على هذا الشكل. المهم الا عرفتي طحتي في الامتحان قال لك الشكل كوردون السفيريك وقال لك حسب لي غراديون دو اف، اوتوماتيكمون غتشتغلي بهاد الاكسبرسيون وغتشتغل. عندك هو وعندك كوردوني كارتيزيان. هادشي خصو يكون عارفيه، هادشي خصو يكون معروف، يعني سون ديمونستراسيون خصو تكون عارف. غراد دو اف هي لا ديريف بارسيال دو اف بارابور اكس او اكس بليس لا ديريف بارسيال دو اف بارابور ايكغيك او ايكغيك اكسيتيرا. نفس لا ميم شوز ديال هذا ديال كارتيزيان، هذا ديال سيلندر، وكذلك هذا ديال سفيريك. دونك حنا انتهينا من لوغراديون، عطيتكم فكره على لوغراديون. ماتنون غادي نمشي نشوفو ديفيرجون اللي كت يعني لا ميم شوز، يعني في كوردوني. فوالا في كوردوني، عفوا كوردوني كارتيزيان. دونك كنقولوا ديفينيسيون ديال ديفيرجونس سوا ا، حتى غناخدو واحد ا une vecteur dans le repère x, y, z, divergence de cette vecteur si définie par divergent A, la divergence est un microflux. بمعنى غنقول لك انا خديت ا سي يعني ديفينيسيون ديفيرجونس ديال واحد الفيكتور ا à quoi est égal en général c'est la dérivée de a partielle par rapport à x
بليس لا ديريفي بارسيال دو ا بارابور إيكغيك بليس لا ديريفي. سي سامبل، ساهل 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 ساهل. يعني شنو هو ناخدو ا كوي تيغال ا، مثلا غناخدو مثلا ا فيكتور، سي ان فيكتور. دير لينا ديريفي سيدي، ناخدو مثلا جوج اكس او اكس بليس ناخدو مثلا 3 إيكغيك او إيكغيك، فوالا. ونديرو تا زاد، مالنا حنا نديرو جوج زاد او زد. دونك نجيو هنا ديفيرج دي ا اكوي تيغال لا ديريفي ديال هذا. شنو هو لا ديريفي ديال؟ غادي نبداو نمشيو بشويه بلا ما نبقاو نكتبو لان غيطول لنا الكتابه. لا ديريفي بارابور اكس، ديريفي لي هذا بارابور اكس، هي عطاتك هي جوج ou la dérivée ديال او اكس سي زيرو باسكو فيكتور unitaire سي ان فيكس. لا ديريفي ليا نقولك ديريفي ليا فيكتور اي دو لا باز اي جي كا، هو لا باز هو كينتمي لروبير فيكس نو موبيل سي زيرو. بليس لا ديريفي ديال سي 3 بليس 2 كوي تيغال، دونك سي تيغال 2 بليس 3 سي 5 بليس 2 سي 7. Voilà, voilà, c'est un diverge, c'est simple et clair. Donc, coordonnées, coordonnées cylindrique, la même chose, divisé de A, quoi est égal la divergence de 1. فاش في coordonnées cylindre غادي يعقل على مزيان 1 sur R la dérivée partielle voilà sur R fois A par rapport R. يعني ما درنا والو يعني عزدنا R، يعني الا درنا الديريفي ديال غياخد شي هاد R معاه غنرجعو الاولى ديال لا ديريفي بارسيال دو A sur R بليس الى اكسيتيرا بليس 1 على R. فوالا لا ديريفي بارسيال ديال A ديال طيطا بارابوراج طيطا بليس لا ديريفي بارسيال دو ا فوا زد. دونك هذا من كوردوني، هذا كوردوني، هذا كارتيزيان، هذا كوردوني سيلندر. خصك تكون عارفيه، هذا سون ديمونستراسيون. تكون في الامتحان تلحق تحط طبق الصلاة على النبي. عندك فونكسيون، عندك فونكسيون طبق على لا ديريفي. راك نتوما راكم عارفين لا ديريفي، ما كاينش واحد ما يكونش عارف لا ديريفي. كنتيش عارف لا ديريفي مشكل، هي بروبليم. دونك غنمشيو للكوردوني سفيريك. لا كوردوني سفيريك او لو كوردوني سفيريك ديفيرجونس كوي تيغال دو ا تيغال لا ميم شوز. دونك غادي نقسمو ار غنقسمو ار او كاري وغنضربو في ار او كاري، غندير 1 على ار او كاري. كيفاش خاصك تشد حتى بحال اسيدي شدها بحال هكا السيد تما تسولش. فوالا شدها بحال 1 على ار فوا سينيس طيطا فوا لا ديريفي بارسيال ديال سينيس طيطا. واش كيبان هادشي ولا ما كيبانش بلاتي؟ نعاود نكتبو هنا الكاميرا شويه. دونك دي كوردوني، دونك شوف واش كيتبان لكم هنا اولا بلاتي نكملو على هادي نيت غنكنيو الورقه. دونك الكوردوني ديال السفيريك ديفيرجون دو ا تيغال 1 sur r au carré fois la dérivée partielle de r au carré fois a sur par rapport à r plus 1 sur r sinus θ fois la dérivée partielle de θ fois a sur θ plus 1 على r fois sinus θ fois la dérivée partielle de a fois par rapport à parabole. دونك هذا سي ان ديفيرجونس ديال كوردوني سفيريك. خصك تكون شاده في الامتحان غيكالكيلي ليا ديفيرج دو ا. انت عارف ان الشك راه فيه سفيريك، دونك اوتوماتيكمون ما غاديش يطيح لك الوعي. خصك تكون عارف هادشي بيان سيغ. هادشي سامبل، غير خاصك تقن الحساب وبشويه بشويه. هادشي غنديرو معاه في الامتحانات وضروري من الامتحانات باش نشتغلوا باش تعرف هادشي فين غادي. ميتنون غادي نشوفوا اسيدي عليك غادي نشوفوا روتاسيونيل. روتاسيونيل هو غوت. دونك روتاسيونيل او اول ما نشوفوا روتاسيونيل خصنا نشوفوا نابلا. سي كوا نابلا؟ نابلا هادي راه هي لا ديريفي بارسيال بارابور اكس
لا ديريفي بارسيال بارابور إيكغيك لا ديريفي بارسيال بارابور زد. سيتادير ملي كنقولك أنا ديفيرج ديال مثلا واحد الفيكتور أ ملي كندير انا مثلا كوردوني كارتيزيان ملي كندير انا بحال اف سير اكس بليس اف سور يكريك بليس كذا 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 الى اخره. شي هادي غندير انا بلا هاك دو اف فوالا دو اف سكالير دو اف اكس بليس نابلا يكريك بليس نابلا. ساهل يعني ما فيهاش شي حاجه فهمتي. هادي ساهله هادي هي لا ديري باسي بارابور اكس تبان لي هادي راه هي نابل. المهم نمشيو اسيدي عليك نمشيو للغوطاسيونيل اللي كنقولوا غوت. دونك غادي ناخذ واحد ورقه جديده. غوطاسيونيل لا ديفينيسيون ديالو اش كيقولوا لك؟ لو غوطاسيونيل اي ان يعني غوطاسيونيل اي ان appartement de mesure localement invitablement rotationnel pour être de naturel module en dimension. بمعنى غادي ناخذ مثلا كوردوني كارتيزيان لا ميم شوز. انا غندير كوردوني كارتيزيان لو كوردوني كارتيزيان سو غوت اكوي تيغال غوت دو ا مثلا فيكتور ا. ناخذ حنا الفيكتور ا تو سامبلومون. في كارتيزيان غادي نقولوا سيدي لك شوف نتا كيفاش غادي ندير لا ديريفي بارسيال ديال اش ديال ا زد سور y موان ا y سور ا زد في فيكتور او اكس. بمعنى هنا ما بين المعقوفتين ما كاينش شي حاجه اكس، ما كاينش شي حاجه كدور في اكس. كتاخذ هذه زد تحت منها ايكغيك لا ديريفي بارسيال موان تاخذ هذه ديال ايكغيك تحت منها ديال زد فوا فيكتور اي اكس. لاحظ اخرى اش غندير بليس. انا رجعنا بليس غنحل واحد المعقوفه فوالا لا ديريفي ديال ا اكس هنا زد موان لا ديريفي ديال ا زد اكس فالفيكتور هو ايكغيك. واش فهمتي ولا فهمتينيش؟ هنا ما كتشمش تحس ايكغيك وهنا ما كتشمش تحس اكس. يعني ما كاينش ديريفي ديال اكس هنا، كاين ديريفي ديال ايكغيك و زد والفيكتور ديال او اكس لانه غادي مع الفيكتور ديال اكس. هنا كذلك لا ميم شوز بليس. نعاود ثاني هنا لا ديريفي بارسيال ديال ا ايكغيك اكس موان هنا راه كاين موان عقلوا عليها ا اكس غريك فوا لي فيكتور او زد تو سامبلومون. هذا هو لو غوت، هذا هو الغوت هو هذا. فاش في كارتيزيان في كارتيزيان راه سيدي نمشيو سيدي على الكوردوني ديال سميتو كوردوني سيلندريك. كوردوني سيلندريك تو سامبلومون غوت. ها كيفاش كتكتب غوت ديال واحد الفيكتور ا ولا اي فيكتور المهم كيعطيه لك في الامتحان اتيغال كوي اتيغال ان سور ار. كنخرج واحد الان سور ار ونحول واحد المعقوفه بحكا لا ديريفي بارسيال بارابور اشنو بارابور مثلا طيطا هنا دي مثلا دي زد موان لا ديريفي ديال ا زد بارابور دي طيطا فيكتور انيتير شنو هو او ار بليس فوالا لا ديريفي هنا كنحل المعقوفه لا ديريفي ديال ا ار بارابور زد موان لا ديريفي ديال ا ديال زد بارابور ار فواش الفيكتور او طيطا بليس ان سور ار فوالا ان سور ار لا ديريفي ديال ا
ديال اش ديال ا ديال ار. هنا غنقولو هنا غنديرو هنا ار ا رابور ار موان لا ديريفي ديال ا رابور طيطا فواش فوا او زد. تو سامبلوم هنا ما كتشمش ريحه ار، وهنا ما تشمش ريحه طيطا، وهنا ما تشمش ريحه زد. بمعنى بهاد الطريقه تمكن تحفظها بهاد الطريقه. مثلا غادي نمشيو للكوردوني. نمشيو للكوردوني ديال السيلندر او السفيريك عفوا. كوردوني سفيريك. كوردوني سفيريك تا هو غوت ديال ا. ها كيفاش كيتكتب؟ 1/r سينيس طيطا عامل. هادشي خص يكون معروف، هادشي خصك تحافظيه، راه ما غتمشي تراجعيه تحافظيه. هادشي راه ما فيه لا ديمونستراسيون لا والو. ما عندك ما دير بلي لا ديمونستراسيون غتعقد في راسك. ليش؟ صافي غتمشي تحفظها بحكو صافي في الامتحان تلحق. بليز هنا ما تشمش ريحه هادي شويه فيها الدقوس الجنديق، ولكن الا خدمتيها مزيان 1/سينيس غتفهمها مزيان. غتفهمها مزيان الا عرفتي كيفاش تخدمها. راه الخدمه هي اللي كتعطيك هادشي. راه ما يمكنش انك ما تخدمش بها تفهمها طايره، راه ما يمكنش. لافا كتحتاج الى الحفاظه، تحتاج الى كلشي. خاصك تحفظ. هادي او طيطا بليس 1/r بارسيال. عندنا مشكل مع البارسيال، كنكتبها شويه عوجه. فوالا مولا ديريفي ديال بارسيال دو ار بارابور طيطا فواش فيكتور اوفي. هذا اوفي. دونك هذا هو الغوت ديال كوردوني سفيريك. يعني ما كتحتاج لا ديمونستراسيون ولا شي حاجه. هانتوما عقلوا له السفيريك كيفاش كيتكتب. هذا هو السفيريك. هذا سيلندر. هذا سيلندر عقلوا مزيان، عقلوا مزيان. كذلك هذا هو ديال كارتيزيان. بمعنى غتشد واحد الساعه ياك مكانيه، تدخل تبقى خدام في هاد الغوطاسيون تبقى تطحن فيه حتى كيتحط بزاف. هاد كيحسبوا منه بزاف هاد العمليات كتير. دونك ملي شلنا الغراديون، شلنا ديفيرجونس، شلنا روتاسيونال، مثلا وغادي نشوفوا سيدي عليك لوليبليسيون. فوالا لوليبليسيون la définition est un opérateur de l'ordre 2. Il mesure les erreurs dans les valeurs d'une fonction. c'est-à-dire كنرمزوا ليه حنا بهادي دلتا. مثلا غناخذوا مثلا اف دلتا اف كويتيغال دلتا اف. دونك كوردوني كارتيزيان هي دي او كاري دو اف اكس او كاري بليس او كاري دو اف y او كاري بليس اف زد او كاري. ما كاين حتى حاجه جديده. هذا في كارتيزيان. السيلندر دلتا اف. انا ناخذ دلتا اف كويتيغال 1 sur r. 1 sur r ديما كاينه. لا dérivée partielle de r fois r divisé par rapport r plus 1 sur r au carré. voilà au carré de ما نساوش واحد القضيه هذه. فرقنا حيت الا درنا حتى سكالير شنو رابيل ماتيماتيك. وحنا مثلا في رابيل ماتيماتيك. دونك لو كان كسكالير غيعطينا او كاري. هادشي علاش فرقناه. هنا خصنا نديرو او كاري. فوالا طيطا بليس هنا او كاري بليس لا ديريفي عفوا هذه اف وهذه اف دو زد او كار. دونك هنا او كاري هنا او كاري هنا او كاري هنا او كاري هنا او كاري. هنا درنا الميتيبليكاسيون غتعطينا او كاري. دونك سفيريك دلتا اف كويتيغال دلتا اف تيغال 1 sur r. La dérivée partielle par rapport à r au carré.
دونك هي ار فوا اف، دونك بيناتهم يعني ار فوا اف multiplication de f r fois f plus 1 sur r au carré sinus au carré de θ. Voilà la dérivée de f au carré هنا وهنا كذلك au carré بليس واش كتبان هادشي ولا ما كيبانش بليس واحد على ار او كاري سينوس تيتا او كاري ديريفي ديال سينوس تيتا ديال في دي تيتا بارابور دي تيتا. دونك حيت هادي اللي ضربنا الميتيبليكاسيون اللي درنا الميتيبليكاسيون عطانا او كاري وهنا ثاني كذلك عطينا او كاري دونك لا ميم شوز. دونك هذا هو لوبلاسيون يعني كارتيزيان، ها هو سيلندر ها هو، وكذلك في السفيريك ها هو. هادشي كيبغي الستيلو تحرك الستيلو مزيان لان هادشي ما كيبغيش تغفل وامور راه فهمتي راه غادا مزيان على ما يرام. ونتمنى لكم التوفيق ونشوفوا الا كنا نسينا شي حاجه. درنا الغراديون درنا ديفيرجون درنا ديبلاسيون. دونك ماتنون غادي ندخلوا في الشابيتر. دونك غادي ننهيو هاد الرابيل ماتيماتيك اللي هو شابيتر زيرو وغادي نديرو شابيتر الفيديوهات المقبله غنديرو الشابيتر 1 شارج الكتريك اي لو لوا دو كولوم. دونك كنتمنى لكم هادشي يكون فاتكم ولو ان شويه راني زربت، ولكن هادشي كيبغي الخدمه باش تكون واقعي يعني كيبغي تمشي للدار وتحفظ هادشي هادو وتحافظهم. لا فاك لا تؤمن شي حاجه اخرى، تحفظ هادشي تلحق امتحان الله يعاون غتلحق تحط تروبلاسي داكشي التكنيك ديال الحساب راه باينه ماشي انت راك طايب. تكنيك ديال الحساب ديريفي ديال اكس بارابور اكس بارابور يكريك بارابور زاد اي لا ميم شوز. هادشي ديال الرابيل ماتيماتيك يكون عندك في الراس. المهم كنقول لكم ساعه سعيده وان شاء الله سنلتقي في شابتر 1 شارج الكتريك لوا دو كولوم. شكرا لكم وما تنسوش الاشتراك في القناه وتدعيم بالجرس وكذلك جيم وشي تعليق يكون زوين ولا عجبكم شي حاجه يمكنكم ديروها في التعليق والى اللقاء.